كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. السلام عليكم. يقول تعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. فأين نجد تبيان الإيمان بإمامة الأئمة الاثني عشر؟ أين نجد في هذا الكتاب يا شيعة؟ لماذا لم يأمر الله تبارك وتعالى ولو بآية واحدة بالإيمان بالأئمة الاثني عشر؟ ولماذا لم نجد في كتاب الله الذي هو تبيان لكل شيء، لماذا لم نجد تبيان الإمامة التي يعتقد بها الإمامية الاثني عشرية؟ الحكم لك أيها الشيعي العاقل.